عليكم خوتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا على خير وبخير ان شاء الله يا ربي. نلقاكم هذا الفيديو بالصحة والسلامه، نتوما وليداتكم عزيز عليكم. فيديو جديد اخوتي ونهار جديد، الحمد لله اخوتي. انا اخوتي غنفرحكم بواحد الفرح اللي الناس كاملة بقات كدعي لي مع ولدي وخافت لهم حيت ضربه في الراس. انا راه خوتي ديتو لواحد الطبيب، يعني من غير داك الهلال من سقسيتو قال لي ما عندك لاش تخافي. قلت له زعما نطلع المركب ولا شي حاجة ونمشي نسبق على ولدي. قال لي ما عندك لاش تخافي، داك الدم صافي، هذاك المشكل مشيت زولتو له باليبره. قال لي هذاك راه درتي مشكل، كان عليك ما تمشيش عنده في مرة. قال لي كيدخلوا غير الميكروب. قال لي الدم راسو، قال لي même الدري الخطورة دازتو فديك اليومين الاولى، قال لي الخطورة دازتو. دابا قال لي داك الدم ان شاء الله تبعي له دواه، غيبقى يتمصلو ما غتبقى له حتى حاجة ان شاء الله يا ربي. ودوزتو لطبيب الحومه ودرت له الجلبه خوتي لمدة ديال 4 شهور ما درتها له. كنت فيما نمشي للطبيب حدا الحومه ديالنا كنلقى الاضراب. اما ان شاء الله عاد كتاب ودرت له ولدي التلقيح والحمد لله يا ربي. دابا هو غيكمل لي العام، مازال ما كملهاش. المهم في الشهر 11 ديال الشهر 11 دابا دي هو، ولكن مازال ما كمليش العام. ودرت له التلقيح ديال 9 شهور، ياك ماما؟ 9 شهور من هذا. صراحة غوتت عليا الطبيبة قالت لي علاش؟ قلت لها اختي راه كان عندي شي مشكل واشنو الدفتر ما كانش عندي هنا صافي. ولقحات ما قالت لي حتى شي حاجة، وعطاتني الموعد نهار شهر 10 فيه 9 ايام ان شاء الله نكون في طنجه. وديك الساعة نمشي نتبع له في طبيبه فين كنت كنلقح له. ودابا الحمد لله بعدا ما دير له قالت لي ال vaccin لا سخاله حتى شي حاجة مزيان، بعدا باش تزيدوا المناعة ديالو. عرفتي اخوتي وحق الله ما بقيتش كندق الشوكة، والدري غير مريض عندي مسخسخ والكحه وسخانه وكلشي كيغلب عليه. دابا الحمد لله نتمنى ربي هاد الشوكة تهز عليه شحال من حاجة. راه ناعس مسكين لاقي راحته. دابا خوتي راني كنجمع واحد الحويجات دياولي. ماما جالسة مسكينه مشات شرات لي الشاكوش، يقولوا داك الشاكوش ترافاندو، وجالسه مسكينه كتجمع لي في ما هو ربل. عييت نجمع اخوتي قسما بالله فين نقول هاد الحوايج، وانا هبطت معايا غير شي حويجات تصدقت دايا معايا شاكوش ديال تراباندو. انا نوريكم اخوتي، نخلي ماما دير غير ال chaîne ديالها ونوريكم الشاكوش. شوفي كي شريناه اخوتي، شريناه جديد والله، شريناه جديد قسما بالله الا ب 30 درهم. ها هو يلاه تشرى، كان عندي واحد ولكن ما كفانيش. وشوف هذا كي شريته اخوتي، ها نتوما ها برزعتو حبيبي غير كي شريته تقطع. شوفي دارها كي دارت له ماما، مازال محشيت فيه. هادو اللباسي ديالو اخوتي جابتهم لي خالتي اسماء، الساعة ما لبستهمش خليتهم تما كاينه صافي. مع لقاتني كريت غنولي نطلعهم معايا وصافي. ماما خوتي مازال ما درتش ال chaîne ديالها باش ما وريتها لكمش. ها نتوما خوتي الساعة صدق لي حالته وحق الله. نتمنى غير من نهزو ما يقوم فيه الثقل. شوف اخوتي كي تتقربي له شو كيبدا يطرطق بحال الكارطون. مزيان قال لي ديال حساب. شحال من اخت وشحال من واحد كيسقسيني، من حقكم تسولوا، من حقكم تعرفوا. ما انا دخلت لهاد اليوتيوب اي حاجة كتبغيوها غنجاوبكم عليها. الا شي حاجة ما كنتش قادرة انا شي حاجة نشوهها في اليوتيوب كنسكت عليها اخوتي، وكندير راسي انني ما شفتهاش، وسمحوا لي عليها اخوتي، حيت ماشي اي حاجة كنبغي نخرجها انا في اليوتيوب، لان شحال من سر ما خصوش يتفضح. بحال كنفضحوا راسنا اخوتي، حنا كنبغيو نشاركوا معكم غير الحاجة الزوينة. بحال شحال من واحد سقساني على واش جاك الكود اختي، واش بديتي كتخلصي، شحال من واحد قال لي راكي بديتي تخلصي، بدات تبان عليك فلوس في اليوتيوب. اقسم بالله اخوتي، اقسم بالله الا ما شفت من لون فرانك هي التالية ما شفتهاش. يا ريت زعما كون خرج ليت انا ونشد منها. اول حاجة كون خرجت لي دابا هنا اقسم بالله تنفرقها مع ماما عاد نمشي. اي بركة ولو غير 1000 درهم نعطي لامي 500 وانا 500، حيت لقيت امي في هذا الوقت وقفت معايا مسكينه، وعماماتي وكلشي ولا لا خدتهم انا عماماتي هما كيعطيوني وحق الله، ماشي فهمتي غيطمعوا فيا ولا شي حاجة، هما كيعطيوني. ما ننساش خير حتى شي واحد من عائلتي خوتي. مازال الكود ما جانيش، وراه عماماتي يسرا وكلشي راه عارف هادشي اخوتي، مازال ما جانيش الكود. يسرا بنت عمتي مسكينه كل نهار اخوتي كنصوني عليها تسمح لي وحق الله فار على راسها، كتقولي مازال بنت عمي مازال بنت خالي. قلت لها دابا شنو؟ قالت لي سيري سقسي في البوسطه. ما مشيت سقسيت في البوسطه الكبيرة خوتي، عطيتهم la carte ديالي، قال لي تا كود ما جاك بهذا الاسم هذا، من غير carte guichet هي خرجت لي، يعني من غيرها شي حاجة ما جاتنيش. قالت لي يسرا صافي كوني هانيه، انا نولي نصيفط لك كود واحد اخر ان شاء الله من 15 يوم غيكون جاك، غتدفعوا لي على حسابهم على جهة الدكارات. غير ديك الساعة قالت لي ما كاينش لا يجيبوا لك، ولكن قالت لي انا نشوف بابا يمشي يجيبوا لك، الله يسهل عليه الا دار فيا الاجر الله يرحم له بيا. هادشي اللي كاين اخوتي. اما بالنسبة للفلوس والله اخوتي ما شديتها، غير انا الماكلة والشراب كناكل ونشرب مع ماما كما كنت عزبه، كما مازال دابا مزوجه الحمد لله، ما كتشوف فيا حتى شي واحد نص شوفه. وهذا اللي كاين اخوتي. ان شاء الله انا نمشي بحالاتي. والكود من يوصلني راه غتقول لي بنت عمتي هي تريقل لي داكشي، تقول لي صافي نمشي ديك الساعة نتيري ونجبد ديك البركة خوتي. ماشي شي فلوس كثيرة ولكن الحمد لله عليها. فاحنا خوتي ما كنديروش عليها شي تماره ولا شي حاجة الانسان يقول كيضرب شي تماره خوتي في هذا اليوتيوب، راه كنحطو غير تليفون اخوتي ولا كنشدوه وكنصورو، ما نكذبوش على الله. يقول لك زعما الانسان كيتعذب باش كيجيبها، راه هذا اليوتيوب راه زعما راه نعمه من عند الله قسما بالله. زعما كتهزي تليفون وكتكون فيه واحد البركة والحمد لله عليها. الا جات ديك البركة شحال من حاجة تفتح لي بيبان بها، وشحال من حاجة تتوسع قدامي. ودابا تشوفوا على عينكم اخوتي اللي خاصاني ان شاء الله غنشريها وما بقى لي والو اخوتي. مسينا غير اسامة فوقاش يقول لي طلعي وغنطلع ان شاء الله يا رب. مع الحويجات ديالي كي قلت لكم في داك ال sac غنكملهم. وجمعت الباليزه ديالي وجايبه ال poussette اخوتي وجايبه واحد الروينه. والله تا اسامة لا يجي قلت لكم يعاوني والو اخوتي بوحديتي، من غير ماما لا تهبط معايا ان شاء الله للمحطه ديال ال train، ونشوف داك السيد مسكين اللي كيهز داك الثقل يحطو في داك الشاري ونعطيه لك بالله ويهز معايا. وديك الساعة نودع ميمتي ان شاء الله يا ربي، ونخلو ديك الساعة من نمشي لتما راه غنلقى اسامة ان شاء الله. ديك الساعة طاكسي توصلني للدويره ان شاء الله يا ربي. ومصطفى خوتي غير لهنا هادشي اللي كاين اخوتي، وبقاو معايا اخوتي تنكمل معاكم الفيديو. لازم مسكينه حايره هي مسكينه. البيعة ديال هاد الغش. والله الا والله يسامح له. ايوا ديال هو ما دخلش فيه. قلت لها خوتي عطيني نمشي نرجع له، انا راني مسخوطه. قلت لها راني نمشي نعطيه ونوريه. قلت لي امي وانا نربحو الدنيا قبل الاخرة. عند خوتي قال لها صحيح ما كذب عليها. قلت له بغيت ال sac يكون زوين، قال لي صحيح هذا وراه غليظ غدي، وحنا دينا هو شبعان شمش كارطون. انا قلت له بغيتو ميكا، هو داير كي كارطون. يلا درت الحوايج، درت الشناف تاعك، غنزيد الطراق. شوف شحال مشى منا ومنا، دار كله ماشي مشكل. اللي بقاو لك كاع اليدين الحمد لله. لي دير امي عاوديهم لي بالخيط، عاوديهم لي. واحد ما كيدخل شي حاجة. كنت سميتي لي برا العينين والو. المهم اخوتي ان شاء الله نكمل معكم الفيديو غير هكا اخوتي. شربت معكم الطريقة ديال الطياب وداكشي. المهم خوتي طيب دويزه نشوفو بعد ما واش طابت. خلاص تنفس في الطابوت فيا. وديت كتوفه اخوتي كنسخنها، انا عاد شعلت عليها البوطه. زعلوك ماشي سكتوك هادي. هادي شلايضه نرونها. المهم اخوتي غنحطو على قسم الله نتغدى انا ماما واختي تا بابا مازال ما جا من الخدمة. ونتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يعجبكم وتقبلوا عليا اخوتي. لا يخطيكم عليا وشكرا لكم بزاف. وعطيو جيم خصكم زينة ولا يخطيكم. السلام عليكم.